يلا بقى يا عم، عدينا بقى يا عم. الشرطة. सिग्नल है यार اه सिग्नल है यार उसको बुला سوري سوري. किसने किसने है क्या उसको बुला No. स्टॉप किया गाड़ी उसको बुला برضه السواقة متعة. اه والله العظيم، حتة ان انت تسوق موتوسيكل وتلف وتنقل وبتاع، لا متعة يعني. انت الموضوع مش ان هي برضه على قد ما هي. انا دايما مقتنع بحاجة. مقتنع بايه؟ مقتنع ان الموتوسيكلات والسواقة دي بتنقلب من شخصيتك. يعني ايه من شخصيتك؟ يعني انت شوف شخصيتك ايه، وهتلاقيك نفسك بتختار سكوتر، تلاقي نفسك بتختار موتوسيكل. فبتبدا تحب العلاقه اللي ما بينك وما بين موتوسيكلك، بتبدا تحب العلاقه اللي ما بينك وما بين سكوترك جدا. شويه دلع من اللي اتمنع. بص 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 الموتوسيكل. يا- في نسبه اهتزاز الموتوسيكل، في نسبه اهتزاز، بس مش اللي هي تخليك مستاء. في نسبه اهتزاز تمام، بس يمكن عشان برضه انا ماشي على النقله وبحرق عليها. بص شايفين الموتوسيكل من بعيد بقى حجمه عامل ازاي وقعدته عامله ازاي. ده بقى الموتوسيكل اللي داخل فيه شراكه ما بين تي في اس وبي ام دبليو. وادام اتكلمنا على البي ام دبليو، الالمان يحترموا جدا جدا جدا. والالمان من الشعوب اللي بتهتم جدا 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 بالكواليتي. فهنا نقدر نقول ان الاتنين علامات من علامات بعض او فكر بعض. خلاص. ليه؟ لان الموتوسيكل وقف مني، معرفش ليه. هو الموتوسيكل ده غالبا عايز يعمل صيانه. انا كنتش باخد بالي. بص، في تشيك انجن هنا، وفي مسج بتيجي هنا من شويه جت. المسج دي بتقول ان هو عايز يتعمل له صيانه، فغالبا هو عايز يعمل صيانه الموتوسيكل يعني. المهم، وبيقول لي تعالى ورايا. يلا يا عم، شويه سرعه اهو. المهم ان الشعب بتاع الالمان مهتمين جدا بحته الكواليتي والصناعه والكلام ده كله. فمعنى ان هو يبقى فكره قريب من شركه تي في اس، يبقى كده يا باشا اعرف ان المدرستين واحد. يبقى مدرسه الكواليتي ماشيه مع بعض. المدرسه نفسها بتاعت الكواليتي ماشيه مع بعض. ليه؟ ان هي ما فيش شركه زي شركه بي ام دبليو، معلش، شركه عالميه حرفيا يعني في صناعه اي حاجه. مش بي ام دبليو بس، عندك فولكس فاجن، اودي، السكودا، كل الكلام ده الماني. ها، الالمان يعني. فكره الالمان، فحته الكواليتي دي مهمه جدا عندهم. فادام هم اتحدوا مع بعض واتحدوا مع تي في اس، معنى كده ان تي في اس قويه، ومعنى ان تي في اس ليها كواليتي معين. بصوا بقى الزحمه يا لهوي. بص العدد الناس قد ايه. بصوا الاشاره دي، اشاره احنا هنعمل تقاطع. ده الراجل بتاع المرور بينظم المرور. بصوا بقى كله اتجاه الناس كده وكده، واحنا هنقطع كده ان شاء الله. زحمه زحمه، شايفين الحركه. احنا دلوقتي الساعه يعتبر 11 غالبا. ماشي، بصوا الزحمه بدات التبان اهي. يلا بقى يا عم، عدينا بقى يا عم. الشرطه. सिग्नल है बेटा सिग्नल है बेटा انا सिग्नल है यार ثانك फिर اكسكيوز. اه सिग्नल है यार उसको बुला سوري سوري. किसने किसने है क्या उसको बुला No. स्टॉप किया गाड़ी उसको बुला उसको बुला कौन किसने गाड़ी स्टॉप किया उसको बुला पहले बुला बुला वही उठाओ उसको बुला पहले उसको बुला पहले उसको पहले बुला سوري سير. الو. وقفنا الضابط، وغالبا انا عديت عادي مع التقاطع بتاعه. هو بقى ما وقف يتكلم، معرفش ليه يعني. معرفش ليه. قاعد يزعق لي، عمال اقول له يا عم سوري احنا اسفين. ازاي؟ قافش.
معرفش ايه القرشه دي. No, wait, nothing. He's not allowed to do that. about phone but Yeah, he stopped. okay. Hey, move. Sir, please. Take up, boy. Go take up. उसको बुला. इसने ट्रैफिक बंद किया, उसको बुला. कुछ नहीं भाई साहब. उसको बुला. उसको बुला पहले. मेरे को देखना है. कितना है उसको? उसको कितना राइड है? तर आम्ही बारवो ना तकलावन हाँ? आम्ही बारवो ना आणि तकलावन त्याने कसं ना रे, ट्रॅफिक चालू आहे, सिग्नल चालू आहे. स्टॉप पण जगाला गाडी होतं. हायवे ठीक है अरे भाई साहब उसको बुला पहले. ठीक है ना, उसको बुला पहले. उसको बुला पहले. उसका बोलो पहले. मैंने कुछ नहीं बोला, उसको बुलाओ पहले. मेरे सामने उसको देखना है. उसको सॉरी बोलने दो. उसको आगे सॉरी बोलने दो. उसको आगे सॉरी बोलने दो. उसको आने दो, सॉरी बोलने दो. उसको आने दो. उसको आने दो. वो राइडर को आने दो. गलती है मानता हूँ मैं. उसको मानने दो. आप मत मानो, उसको मानने दो. उसको मानने दो. कौन था मैं छोड़ता हूँ उसको. مشكلة ايه؟ هي مش بسبب على فكرة، هو بسبب العربية اللي وقفت. فبيقول لي يعني ايه؟ بيقول لي ايه؟ ان العربية لما وقفت يعني فعطلت الناس مش انا يعني. هو دلوقتي قال لي امشي انت واحنا ايه؟ هنتصرف يعني. اوكي؟ You wait near the highlight. اوكي. طبعا يعني هو غلطة من الراجل اللي كان سايق العربية. بصوا يا جماعة بقى البقرة. بصوا. السلام عليكم. بصوا بقى. قشطة. طبيعي. الشغل طبيعي اهو. بص. والراجل بيزقها والدنيا تمام التمام. هي طبعا مش غلطتي، هي غلطة الراجل بتاع العربية الهايلوكس دي. تمام. اوكي. غلطة الراجل العربية دي تمام ان هو قطع الطريق فانا مشيت وراه، فطبعا الظابط ما صدق وقفنا انا. يعني ما لقاش غير المصري اللي وقفه وبيتكلم معاه هندي وبتكلم معاه انجلش، مش راضي يتكلم او مش فاهم ان انا بتكلم انجلش. فازاي بقى؟ راح المعلم بقى ايه؟ لا هاتولي بقى حد من الناس الهنديين، هاتولي بقى حد لغايه ما حد يجي. قصه حزينه. في الاخر فهم بقى ان ده رايد وبتاع وفهم بقى كل الكلام ده وعطلناهم على الفاضي. عشان تعرفوا بس ان هم هنا برضو مشددين. يعني الموضوع انا اول ما جيت اصلا فكرت ان مفيش زي ما تقولوا ايه مرور قوي، لان انا دخلت جوه ما لقيتش مرور قوي. يعني سبحان الله لقيناه في وشنا وايه قافش فيا انا. قال يعني ايه المصري الوحيد اللي قافش فيه. طبعا الحاجه اللي مريحاني في الموتوسيكل ده لحد دلوقتي الهاندلنج بتاعه اللي هو الجادون ده. زي ما انتم شايفين الهاندلنج نفسه خطير.